كما عظيم عبادت فدي مبارك أورز فدي مبارك وقت فدي مبارك ذيك إسلام فضل وكرم سر أداكو لمن لا عبادت أفضل برباد قبول يا الله زمن لا عمل زمن لا تمام أعمال الصلاة أفضل برباد قبول لا إله العالمين من طول مسلمان وتا دجون دا أخيري سربو قوري عباداته طاعاته لخير فكارون وباني استقامة نصيب لا إله العالمين من طول مسلمان وتا لدين فهرك إخلاص نصيبك لهر قسم رياكارينا لخضر رضينا لسمعتنا يا لازم حفاظتك يا إله العالمين سمر بناهون زمون شبيري يا لا ترى معاف يا لا ترى معاف يا لا هر قسم بناهون منك لمن أهل عيالك لمن بيان بشو والدين ورفينك يا لا زمون استاذان وشاغلانك روح جردوك مغفرة نصيب يا إله العالمين دجون داخلي سرقو قرمو دهري بنانة حفاظتك دهري بمراهين يا الله تزم حفاظتك دهري بيدينين يا الله تزم حفاظتك يا الله دهر معصية ودهر نافرمانين لمن دفور مسلمانانو يا الله أخطل فزل سر حفاظتك يا الله نفس ضرر بينا وخواهشات ضرر بينا الشيطان تسلكنا يا الله تزم حفاظتك يا إله العالمين الإيمان والأمن دا حياء او دا عزت ندب جون نصیب کا نبی دینه دا بشرمای دا زیلت دا رسوائی دا جون حفاظتو کا یا اللہ دا صحت زندگی منصیب کا یا اللہ دا صحت زندگی منصیب کا یا اللہ دا صحت زندگی منصیب کا دا بیماروں دا جون یا اللہ دا حفاظتو کا دا ہر قسم امراضوں دا بیمارونا تمام عالم مسلمانان بیمارانوں کا شفاء کاملہ عاجلہ نصیب